فهو النمر. وقبل ما نتكلم على مين ملك الغابة الحقيقي ونضرب في الثوابت، هنقول بس معلومات كده على المشي عن الأسد. أولا، الأسد مش ملك الغابة لأنه أصلا عمره ما عاش في الغابة، ومعظم الأسود بتعيش في جنوب الصحراء الكبرى، والأسود قابلة للتكيف في أي بيئة وممكن تفضل عايشة في أي حتة، يعني تعيش في الغابات الجافة، الأدغال الكثيفة، السهول الفيضية، المناطق الصحراوية شبه قاحلة، أي مكان مش هتقولك لأ. وغالبية الأسود بيحبوا يعيشوا في حشائش السافانا المفتوحة لأنها بتسهل عليهم مطاردة الفرائس، لكن إنها عايشة في الغابة فده مش حقيقي خالص، واللي فعلا بيعيش في الغابة هو النمر. بس ليه برضه النمر هو ملك الغابة؟ وليه الأسد اشتهر باللقب ده؟ أهلا بيكم، أنا نورة عجلان وانتوا دلوقتي في بنك العلم. أتمنى لو استفدتوا أي معلومة من الفيديو ده ادعموني بلايك وكومنت، وما تنسوش تشتركوا في البنك عشان رصيدنا العلمي يزيد. احنا لو هنمشيها بالحب كده فاللي بيملك قوت هو اللي يبقى الملك، وهنا البيه الأسد بينتخ والهوانم هي اللي بتصطاد، بس مش هنركز قوي هنا لأن هو كمان بيعرف يصطاد عادي. بس تقول ايه بقى؟ كسل. طول الأسد بيكون ما بين 1.5 ل2.5 متر، وممكن يوصل ل3 متر وده بالديل. والإناث اللي هي اللبؤة بين 1.5 ل2 متر وبرضه بالديل. أما النمر بقى فطوله 3 متر من غير الديل. وزن الأسد بيكون من 150 ل 220 كيلو، وأقصى وزن ممكن يوصل له الأسد 240 كيلو، لكن النمر بيعدي وزنه 300 كيلو. أما بقى الشعر الكثيف اللي بيظهر على كتف الأسد وبيغطي رقبته اسمه اللبدة، واللبدة دي بتحميه من الإصابات. والأسد هو الحيوان السنور الوحيد اللي بيتميز بوجود اللبدة دي، ودي بتميزه عن أي حيوان تاني. واللبدة دي بتساعد الأسد في إنها بتخلي حجمه أكبر من الطبيعي، وبتزود بقى في الهيبة والفخامة. وبتظهر اللبدة دي بقى عند النضوج الجنسي للأسد، يعني عند البلوغ، ومع بداية زيادة هرمون الذكورة فاللبدة دي بتظهر عند الذكور، باستثناء بعض السلالات اللي بتظهر فيهم عند الإناث كمان، وبيكون عندهم عقم وميول ذكورية. وكل ما كانت اللبدة دي كثيفة وغامقة فده معناه إن الأسد صحته كويس. لكن بقى لو كانت اللبدة دي واقع منها شعر في بعض الأماكن فده معناه إن هو خسر معارك كتير واتعلم عليه كتير، لأن اللبدة دي بتحمي منطقة الرقبة عند الأسد، وكل ما تصفوا المنطقة دي بيقع الشعر من المنطقة المصابة، وده مؤشر بيقلل من قدرات الأسد وقوته في نظر أعدائه وفي نظر الإناث اللي في الزمرة أو الفخر أو القطيع معاه. الأسود زي ما قلنا كسولة، بتنام حوالي 20 ساعة يوميا، ومعظم عمليات الصيد بتكون بالليل أو الصبح بدري لأن عيونهم بتتكيف بسهولة مع الظلام، والأسهل لها إنها تتسلل للفريسة بالليل. وفي عالم الأسود مفيش ولا ملك ولا ملكة لزمرة الأسود، وده على عكس فيلم الأسد الملك، انسوا الهبد ده. الأسود بتعيش في جماعة بيحكمها مبدأ المساواة، ومفيش مكان فيها للرتب ولا للألقاب. أما اللقب التاني للأسد وهو ملك الحيوانات المفترسة فدي عبارة صحيحة وما فيهاش كلام. الأسد والنمر الاتنين بينتموا لنفس فصيلة القطط، يعني يمكن وصفهم وفقا للعرف الإنساني إنهم ولاد عم، بس طبقا لعلماء الحيوان النمر أكثر ذكاء من الأسد، وكمان النمر بيمتاز على الأسد بقدرات قتالية أكبر وكتلة عضلية أقوى. يعني النمر يقدر يهجم على فريسته باستخدام أقدامه الأمامية الاتنين بس، لأنه يقدر يرتكز ويعمل توازن بأقدامه الخلفية فقط. بس الأسد ما يقدرش يعمل التوازن والانقضاض على الفريسة إلا لو ارتكز على 3 قوائم ويستخدم الرابعة بقى للهجوم، وبكده يكون النمر متقدم عليه في القوة والمهارة. أما بقى بمقارنة الحجم فصحيح الأسد بيبان حجمه أكبر بسبب اللبدة، بس في الحقيقة النمر هو اللي أكبر، لأن أعلى وزن للأسد زي ما قلنا 240 كيلو جرام، لكن أنواع النمور عدت 300 كيلو، وده وفقا لموقع ناشونال جيوغرافيك. كمان قوة عضة النمر بتوصل ل 179 بي اف كيو، وعضة الأسد 108 بي اف كيو، يعني تقريبا الضعف. ومش بس النمر اللي يقدر يقتل الأسد، ده في كذا حيوان، ومنهم الأقل حجما من الأسد بكتير، ومنهم اللي تشوفه كيوت قوي ويقدر يقتل الأسد برضه. وعلى سبيل المثال حيوان النيس، وده وزنه ما يعديش 15 كيلو، بس أشواكه المدببة دي لما بيخاف فبتتفرد زي القنفذ كده، ودي حرفيا بتقطع الجهاز الهضمي للأسد، ولو مسكت فيه مستحيل الأسد يخف منها أو يعيش. وشوفوا كده في الفيديو كم أسد ملمومين حواليه وخايفين منه. الزرافة كمان تقدر تقتل الأسد بضربة واحدة بس من رجلها، والجاموس الإفريقي اللي الأسد بيعمل له 1000 حساب لأنهم دايما قطيع، والقطيع بيتكون على الأقل من 1000 فرد.
غير قرونها المخيفة، لدرجة ان الاسد نفسه ساعات بيهرب منها، ونادر اصلا انك تلاقي اسد بيهاجم جاموس افريقي لوحده. ده حتى ساعات الاسد بيهرب من الجاموس الافريقي ويطلع يتسلق على الاشجار. كمان الضباع المرقطة رغم ضعفها الجسماني بس للاسف بتهدد الاسد بذكائها. الضباع من ذكائها بتتبع النسور اللي طايره في السماء، لانهم عارفين ان النسور هتنزل على جثه جاهز وهم هيروحوا على الجثه دي. كمان وحيد القرن وده وزنه 4 طن تقريبا وعدواني جدا، واي معارك بين الاسد ووحيد القرن محسومه لوحيد القرن. حتى مجموعة أسود بيكون صعب عليها توقع وحيد قرن واحد. الفيل كمان من الحيوانات اللي بتشكل خطورة على الأسد، لأن الفيل يقدر يشيل وزن بأنيابه أكتر من وزن الأسد مرتين، بالذات بقى فيل الأحراش الأفريقية، وعشان كده الأسد دايما بيهاجم الفيل من الخلف. كمان حيوان فرس النهر في أفريقيا له ضحايا بشرية أكتر من ضحايا الأسد، تقريبا الضعف. وفرس النهر من اخطر الحيوانات في البريه، وصاحب اقوى عضه في مملكه الحيوان، اقوى من عضه الاسد ب4 اضعاف. كل دول يقدروا يموتوا الاسد، في حين انهم بيتجنبوا النمر. في الهند سنه 1899 قرروا يعملوا تجربه عمليه، وجابوا اشرس انواع من الاسود واسمه الاسد البربري، وله كذا اسم: الاسد النوبي واسد الاطلس. الثلاث اسماء دول لنفس الاسد، وده انقرض. جابوه بقى قدام اشرس انواع النمور وهو النمر البنغالي، وحطوهم في قفص، وقدر النمر يقتل الاسد بعد 6 جولات. وكمان سرعه النمر بتوصل ل 80 ميل في الساعه، في حين ان سرعه الاسد بتوصل ل 50 ميل في الساعه. وفي المجمل النمر انشط كتير من الاسد، غير سرعه قفزه النمر وارتفاعها. القفزه الواحده للنمر ممكن تعدي 6 متر. ومع كل المميزات دي في النمر، يبقى كده عندنا ملك الغابه الحقيقي، وبميزه اهم من كل ده وهي خبراته الكبيره في المعارك القتاليه. علماء الحيوان بيبرروا ده كمان ان قتال الاسود دايما بيكون في مجموعات، والمجموعه دي بتهاجم فريسه واحده، وده طبعا بيسهل عمليه الصيد. اما النمر فمقاتل وحيد، وبيفضل دايما انه ينقض على فريسته ويفوز بيها لوحده. والنمر بقى بيعيش في الغابه لان دي موطنه الطبيعي. اما الاسد فخدوا كلمه الغابه من اللفظ الهندي غاب، ومعناها بوص، اللي هو في مصر بوص. حتى كانوا بيستخدموه زمان في الجوزة البلدي قبل ما تتمدن وتبقى شيشة تركي بالتفاح، قال يعني كده مفيدة للصحة. وفي الطبيعة الصدام وارد، والغلبة بتكون وفقا لظروف القتال. النمر ممكن يفتك بالأسد أو وكثرة الأسود ممكن تفتك النمر أوقات تانية، وفي الغالب هما بيتجنبوا بعض، لأن الأسد عارف كويس أوي إن كونه أسد مش هيعفيه من الموت. وبس كده، وسلام عليكم.